يعني علاج الشخير، يعني ازاي نعالج الشخير؟ هو طبعا لو لقيت العلامات اللي انا قلتها دي لازم اتوجه لعياده النوم. انا كدكتور ما اقدرش بالكشف كده اقول ده شخير بسيط ولا اختناق، لازم اقيس له الاكسجين في الدم اثناء النوم عن طريق حاجه اسمها دراسه نوم. بتنيميه بقى ولا بتعملي ايه؟ دي بقى بنحدد. ده بقى شائع جدا الفتره اللي فاتت، اللي هو الحمد لله. يروحوا يناموا. ايوه برافو عليك. ايوه تحت الملاحظه صح. ايوه برافو ونشوف عليك. الجسم بيحصل له ايه ومراحل النوم اللي دخل فيها ايه وكده صح. ايوه لان هو دلوقتي بيشتكي لي من شكوى لها علاقه بالنوم، انا بكشف عليه وهو صاحي، فعادة مش هلاقي حاجه. هعرف منين صح. فانا الفحص بتاعنا في النوم ما فيش لا اشعه ولا تحليل، في حاجه اسمها دراسه نوم. يعني عايزين نشوفك وانت نايم. ماشي. قبل ما بنحدد لها ميعاد، وهو بيجي لنا المركز في الميعاد ده ومعاه هدوم النوم فقط. هو هيجي ينام النوم اللي هم متعودوا في بيتهم، بس قبل ما ينام بنحط ستيكرز كتير على الجسم، تعمل رسم قلب ورسم مخ وتسجل الاكسجين والشخير والتنفس وحركه العضلات وكل حاجه، كل حاجه عشان نبقى عارفين اعضائه الداخليه بتشتغل ازاي في فتره نومه. تمام. تاني يوم بيلبس هدومه ويروح، واحنا نيجي نشوف الجهاز سجل ايه ونعمل تقرير. في حاله الشخير بيبقى المهم جدا ان انا اتابع الاكسجين، اشوف بيقل ولا ما بيقلش، ولو بيقل اقل رقم بيوصله كام، لان ده هيحدد لي طريقه العلاج. ايوه. طيب ولحد نسبه كام تحسي بقى لا ده في مشكله احنا لازم نتدخل؟ لا هو الاكسجين وانا نايم المفروض ما يقلش عن 90%. عن 90 نزل عن 90 دي نسبه برضو عاليه. انا وانصحي اكسجيني ما يبقى ما بين 94 95. لما انام مسموح انه يقل بس ما ينزلش تحت ال 90. لو نزل تحت ال 90 ده كده خطر. كده خطر. بس في ناس بقى بتوصل ستينات وخمسينات، الناس اللي بتشخر بقى لها سنين طويله. طبعا. فكل ما الاكسجين يقل كل ما اصبح المريض عرضه اكتر لامراض القلب، لان الضغط يبقى مش متظبط، ان يحصل لي اي مشكله لها علاقه بالمخ. فاحنا عشان نمنع الامراض دي لازم من الاول اعالج الشخير.